ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا أحلى متابعين؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم عنا order مفاجآت لأختي عيودة، طبعا كل عام وانتي بخير. طبعا هذا ال order عبارة عن تجهيزات لحفل عيد ميلاد أختي. طبعا هلا بدي اترككم معها، بس قبل بدي اقول لا تنسوا تعملوا ال like وال share وال subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه مشان يوصلكم كل شي جديد. طبعا شكرا كتير للماما واخواتي على الهدية الحلوة. هلا بدنا نشوف شو راح يكون فيها. هلا بدنا نبدأ. شكلهم هدول يعني شي حلو، بس خلينا نفتحه ونشوفه مع بعضنا. هدول شكلهم بالونات يعني شغلات حلوة يعني. ايه طلعوا عن جد بالونات. طبعا هدول جبنا لها اياهم على شكل unicorn لان هي بتحب ال unicorn. طلعوا فيها هدول، هدول هيك شكلهم، في تنتين من كل واحد، من كل وحدة، وفي هدول كمان نجم، وفي هذا احلى واحد شكله، شوفوا شو كبير كثير حلو. هدول كمان شكلهم ملصقات ولا هيك شي، بس كمان يعني ليكوا شو حلوين واشكالهم حلوة. في كمان هي شكلها للألوان المائية مشان نغسل الفراشي مثل ما هون واضح بالصورة. وهدول ما بعرف شو هاي، بس خليني افتحها وشوفها. هي هيك عبارة عن تقريبا انها شغلة هيك بتلف الشعر. في هاي شنتاية، فيها كمان بكلة للشعر، شكلها كمان كتير حلو. شكرا كتير طبعا للماما واخواتي على الهدية الحلوة. وهذا شكله جزدان ولا هيك شي. شكله كتير حلو هاد، خلينا نشوفه. هيك شكله. في هدول كمان في شوية شغلات للبيت، في هاي فرشاية للتنظيف، هاي بكلة تانية، في هاي كمان مثل ما قلت لكم كمان اغراض للبيت. في هدول كمان هيك ملصقات كتير حلوين، خلينا نشوفهم مع بعض. طبعا حبيتهم انه لانه ليكوا قطع كتيرة وهيك فيهم اشكال حلوة. في هدول كمان دوالين مشان نعمل الزينة، ومعاهم هيك بالونات على شكل نجم هيك رباعية. طبعا شكرا كتير للماما واخواتي على هي الهدية الحلوة. طبعا انا كتير انبسطت بالشغلات يعني الحلوة والجديدة اللي جابوا لي اياها. وهي كانت مفاجأة تجهيزاتنا لحفلة عيد ميلاد عيودة. كل عام وانتي بخير. طبعا وقت اللي بدنا ننزل تجهيزات الحفلة وكيف رح تطلع ال look النهائي، حطوا لايكات كتير مشان نورجيكم يا. وهلا لا تنسوا تعملوا ال like وال share وال subscribe، و bye. Bye.